سوار عم يقول لي تعي بسرعة بسرعة، عم بقول له شوي وجاي شوي وجاي، ما بعرف شو عم بيعمل. خلصت. سوار عم يقول لي تعي بسرعة بسرعة، عم بقول له شوي وجاي شوي وجاي، ما بعرف شو عم بيعمل. عم بيقول لي جيهان خلصي وتعي بسرعة. فخلصت، قلت اورجيكم اخر ترتيبات. حطيت هون ال lip liners، وهون حطيت كل شي بخص الكحل، الايلاينر، الحواجب حطيتهم هون، هون ال highlighter والخدود، بلاشر بشكل عام، وهدول ال paletteات اللي عندي، ال eye shadow. وهون كل شي بخص ال foundation، كل شي بخص ال foundation. عندي foundation واحد بس مو اكتر، وما بستعمله غير بالمناسبات. وهون في عنا loose powder و primer وشغلات تانية ما عم بيطلع معي اسم هاي، نسيتها. Concealer يا جيهان، concealer. من كتر ما السوار اخذ عقلي، عم بيقول لي تعي بسرعة تعي بسرعة تعي بسرعة، بستعجل. Okay، فراحت عن بالي اسمها concealer خلاص. هون المسكارا، وهون كل شي glossات، حمرياتي كلهم هون. هون الاشياء الميني حطيتها بهاي الطريقة. تعالوا نشوف سوار شو عم يعمل، ليش عم يسحلي بسرعة. بصراحة خايفة أنزل وآكل بهدلة منه، ما بعرف. عم بيقول لي تعي بسرعة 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 بسرعة، وأنا صار لي 10 دقايق عم بقول له جاي وجاي وجاي. قلت خليني أخلص الترتيبات بعدين. إيه شو هاد؟ إيه شو هاد؟ إيه شو هالدلال يامو؟ إيه شو هالجخ يامو؟ والله آسفة، آسفة روحي، آسفة، ما كنت بعرف شو عم تعمل، والله آسفة. طلبت وكذا وكل شيء. إيمت لحقت؟ وطي وطي شوي أحكي معك يا عمري أنت. تعالي اقعدي اقعدي. فديتك فديتك. وين عم بتصوري؟ عم تصوري المسبح؟ فديتك قلبي فديتك. صار لي ساعة ناطرة، انت فوق دوم دوم شغل. ماني متعودة على الدلال والغنج هاي. شغل شغل شغل، وانا قلت لها من شوي، قلت لها جيهان على الجاي، صار لي ربع ساعة. والله معك حق، كنت عم زبط قلت اخلص وانزل فرد مرة، بس ما كنت بعرف اعمل هالاجواء، كنت بنزل من زمان. والله بدها يا ابو الزين، بدها يا روحي، بدها وجه القمر. لك الشلال كمان. لا ما في داعي ازعاج من السما، والله ما في داعي، خلي لي قلبك، والله ما بتقصر يا روحي. شلون القعدة؟ يا سوار القعدة كثير حلوة، بتعرف طفي هات شوي هلا. سوار بتعرف هلا ما قاعدة هاي القعدة قعدة الرواق جنب المسبح، نقعد نشرب شيء او ناكل شيء. لا لا هي اول مرة. بعمل لك عصير fresh. لك كيف والله. بعمل لك موخيتو مثلا. خلي لي قلبك. الكوكتيلات اللي انا بعرفه. لك خلي لي قلبك. باسيوناتا، بعمل لك ايبانيما. الله حاسة حالي بمالديف يا جماعة. انا ايه سوار كثير بفهم بالكوكتيلات. مو الكوكتيل حليب موز هذا. لا لا كوكتيلات. باسيوناتا، ايبانيما. ايه كوكتيلات fresh وطيبة. في قصص كثير كثير كثير. تعلمنا اياها شي مرة، بنعلمهم اياها. إيه شو هالاجواء حبيبي؟ والله غير شكل. شوفي شو جبت. خلينا نشوف، هلا انا طار عقلي بال view وهاي القصص كلها. الله علقت انت، خلاص علقت. سوار وطينا هات استر على عرضك. انت مالك معودة يا عم؟ لك لا عم بحكي معك ما عم ركز. بعدين موسيقى. يا سلام فلافل، هي بيتا تبع الفلافل. هاي انا باكل. هاي باكل هاي الفلافل ليش؟ لانه الفلافل مو مقلية، هي فلافل بالفرن، فطاير فلافل. ايه بيعملوها يعني بالفرن، ما بيقلوها. زيت، ما فيه فرن، ما فيه. بعدين بيحطوا خضرة وشغلات التانية. الله شو هاد، شو هاد؟ هي فيها جبنة. Okay. قشقوان. يسلم ايديك حبيبي. عندك هون كمان وحدة. والله بتعرف ايش كان جاي على بالي؟ كنت اسوي شو اسمه، نودلز مع توبوكي وهاي القصص، بس انت غيرت ال mood كله. والله؟ والله كان جاي على بالي اعمل نودلز. Okay يخلي لي قلبك والله، احسن صحية احسن من نودلز. لا مقلي ولا شيء. خلي لي قلبك، يسلم ايديك. بالفرن فيها خضرة، يعني بتستمتع فيها. والله غير شكل، يعطيك الف عافية حبيبي. بالفرن فيها خضرة.